والله اليوم هسه شلون المحاضرة جيت متاخر والله عيب. الو الو، ها حيدر. وينك؟ جايكم انا. انت بالكافه. اي طلعت من البيت وجاي. يلا سيف. يلا يا معود، والله كل ساعة خابرك، يلا فضها. من هذا العطل اللي تحكي وياه؟ ويا من تحكي؟ معود حيدر هذا جزعني كل ساعة يخابر. يا معود هذا والله العظيم دعبونا من عنده سومان، والله العظيم هو لازم. شو اسوي؟ عوف اخويا، كل من يمشي بطريقة، شو لك علاقة بيه؟ انت بطريقة وهو بطريق، خليه يولي. لكم السويتش مال السيارة وين؟ ما مع الطبلة سام كنا قاعد شو هذا داير على ست لا جزعتونا بحيدر بس حيدر. هو انت جايب مشكلة دايخ بحيدر هذا الظاهر يابا، روح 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 يابا. قدامي خجول لسانك يضيع، بس بظهري من تحكي بلباقه ذهب لو تنقلب ما ادور عليك. اعرفك فارغ بطرق الاناقة، اعرف نيتك وكان مطلوب، واضح من كلامك وانسياقه. حيدر بس تلعب على البشر وش تلعب شلون، كلش باللعب عندك لياقه. تركض فوق جرح وخايف عليك، تطيح وخاف اسبب لك اعاقه. ولو حتى لو طحت فوقها جازيك، حمرة بوجهك ارفعها البطاقة. انا لاجل الصديق موزع عيون، وهو الخاطر يوزع نفاقه. ما نرجع بعد، بس اسف الهاي ظهر وخنجرك سوى علاقة. ما نرجع بعد، بس اسف الهاي ظهر وخنجرك سوى علاقة.